Et du coup ما عادش نجم نقف على jambe d'appui. Voilà, donc خيرت نخرج باش ما نحط صحابي في difficulté. اليوم يظهر لي un point mérité بالنسبة لل Club Africain. Non, mérité les زوز. لا، القفصه plutôt، سامحني. Non, mérité les زوز على خاطر لقينا volume de jeu كبير، شفنا volume de jeu كبير. الحمد لله يا ربي، un point مش خايبة مرات، surtout contre Club Africain. ماك تعرف رابحه بن في بن قردان، donc عندهم envie اكثر. احنا اول ماتش في ال saison، تحب ولا تكره، جمعية مازالت كي راجعه لل A، donc معناتها فما شوية شكوك، est-ce que باهيين خايبين، est-ce que عملنا préparation comme il faut ولا. الحمد لله ربي وفقنا، نقطة نبنيو عليها. اليوم c'est صفحة وتويناها، نخمو على الجاي وان شاء الله ربي معنا. اما علي، يظهر لي ال mi-temps الاولانية تعدت لك كاسحه برشا. Oui، كاسحه برشا. ماك تعرف، شفنا le Club Africain، انا خدمت مع سي سعيد ونعرف يلعب برشا presse، ما يخليش المنافس ياخذ temps de jeu برشا. Donc الحمد لله يا ربي، حضرنا comme il faut، خدمنا مع ال coach و staff comme il faut. كيما قلت لك، point مرات نتصور باهيه برشا. خلينا نخرج بيك من ال mode نتاع الماتش و stress تاع 90 minutes. علي العياري معروف عليه تضييع الوقت، حاجة معروفة يظهر لي في سليمان، في قفصه، في برشا في l'équipe pratiquement لعبت فيهم الكل. اليوم وقت اللي طحت يسخلوك tu assimiles une blessure، يسخلوك تربح شوية في وقت. والله ايش باش نقول لك، معناتها المشكلة فيش احنا التوانسة معناتها ما نشوفوا كان l'adversaire، اما كي تولي ال gardien تاعك يضيع وقت تشيخ عليه. Donc c'est normal، هذاك حق الجمهور شي يتغشش، نقبلوا من نقد عادي نقبلوه، اما كيما زاد شوفوا gardien اتكم نفس الموضوع. معناتها كي تبدا رابح ولا حاجتك ب point، نفس السيناريو، القولة الكل في تونس تصرف هكاك. Donc كان متقلقين مش مشكل، نزيدهم شوية في ال dose. ال concurrence بينك انت ونديم بالثابت، un gardien d'expérience، انت زاد gardien d'expérience، هو 38 سنه، ال concurrence بيناتكم كيفاش؟ لا لا وخيان خويا، مادام اسمعني، اللي موجود في ال cage يززي، معناتها ما عندناش مشكلة هذيك، ماناش صغار. معناتها المفيد مصلحة الجمعية قبل كل شيء. ما عندناش ال mentalité نتاع جول الاول ولا الثاني، عادي dépass يناهم المواضيع هذوكم. خيان، اللي يلعب يززي. ان شاء الله، ان شاء الله غدوه ولا بعد غدوه ان شاء الله نعمل les échos. حسيت ب des douleurs في ال mollet، ان شاء الله، ان شاء الله لاباس وكهو اخي. علي، انت عيطوا لك عم علي، مالا نديم شي عيطوا له؟ جدي. علي، يوم ربيع قال لك يعطيك الصحه، ربيع l'entraîneur des gardiens، هم بعثت message. يقول لك ولدك الكوتا طالعه زاد.